السلام عليكم. اليوم راه الجمعة، رانا على المباشر من مدينة سيدي بلعباس، رانا رايحين نصلوا صلاة الجمعة. درجة الحرارة راهي 41 degrés، 41 اليوم. شوف هاد الشجرة شحال شابة ما شاء الله. رانا في حي سيدي ياسين، انا ماشي لواحد المسجد عتيق هو كان اسمه مسجد الزاوية. يعني نخرجوا في الطريق تاع الترام، هذه سموها حنا في مدينة سيدي بلعباس ولا طريق الخروب. هي الشارع اسمه شارع عبان رمضان رحمه الله. شوفوا هنايا passage piéton ما شاء الله، مدينة فارغة. هنايا دائما اذا ما يكونش عندكم passage piéton تقطعوه في تقاطع الطرق. شوفوا هاد الاتراك اللي داروها الترام تاع مدينة سيدي بلعباس، les Turcs خدموا خدمة ما شاء الله. الناس الله يهديهم لازم ينظفوا قدام ديورهم، كل واحد يصلح قدام داره. سيدي هاي هنا غادي نقطعوها. شوفوا حتى هنا داروا هذه، شوفوا هذه غيطرح لكم سؤال، هذه علاش داروها؟ هذه داروها باش هذوك العمي، الناس العمي يعني ما يشوفوش. Alors كي يجي هنا كي تلمس هاد la bordure هذه اللي كيما هكا يعرف باللي كاين passage piéton. شنو مليحة وكنديروا هنا الصوت sonner، لان في الخارج كيما هذا كيكون ال vert تبقى تصوني. شوفوا الشارع كي راه فارغ، مدينة سيدي بلعباس فارغة. هنايا خصنا نيفيتو شوية، نشوفو منا باش ما نجلسوش. هنا كاين واحد المسجد اللي سكنوه هنا في سيدي ياسين، حي سيدي ياسين. كاين هنا في ال coin كاين واحد المسجد مليح شباب بزاف tranquille. هذه قاعة، هذه salle de sport، قاعة عند بوجلال رحمه الله. وهذا كنزيدكم فيديو بعد الخروج من الصلاة. هذه قاعة متعددة الرياضات ما شاء الله. راه كاين في كل حي كاين قاعة، غير الناس ما يحافظوش، الناس ما يحافظوش، يعني السلطات راه قائمة بالدور تاعهم. هذا المسجد هنا مسجد calme، اسمه الزاوية اليحيوية الهاشمية ما شاء الله، مسجد مليح tranquille، جديد هذا المسجد.